السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إخواني أخواتي أينما كنتم في هذا العالم. دائما في إطار مواصلتنا الدروس المتعلقة بلي بريبوزيسيون يعني حروف الجر، لأن حروف الجر في اللغة الفرنسية كتشكل معضلة كبيرة، خصوصا أن هناك مجموعة كبيرة من لي بريبوزيسيون، مجموعة كبيرة وكل بريبوزيسيون كنستعملوه في سيتوياسيون. لهذا لابد أنكم تتبعوا الدروس المتعلقة بلي بريبوزيسيون. كنا شفنا في الدرس السابق لا بريبوزيسيون أ وتعرفنا على لي سيتوياسيون الأكثر استعمالا في اللغة الفرنسية، كانوا 6 وتعرفنا عليهم. نرجو من الإخوان والأخوات اللي ما تبعوش الدرس الأول المتعلق بلا بريبوزيسيون أ يرجعوا ليها، غادي يتبعوا الدرس إن شاء الله ويستافدوا. اليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على لا بريبوزيسيون دو، وهي كذلك هاد لا بريبوزيسيون ولا حرف الجر دو كنستعملوه بشكل كبير في اللغة الفرنسية، وغادي نكون معكم بلي براتيك كو تيوري. غادي نحاول نكون معكم أكثر تطبيقا من النظر باش نتعرفوا بشكل سهل وبشكل سلس الاستعمال ديال لا بريبوزيسيون دو. أول استعمال ديال لا بريبوزيسيون دو نستعمله في لا بوسيسيون. لا بوسيسيون يعني الملكية أو الانتماء، يعني شي حاجة ديال شي حد. Alors ici j'utilise de. Par exemple, je dis c'est la voiture de quelqu'un, de mon père. كما كتلاحظوا هنايا دو كتعبر على لا بوسيسيون ديال هاد لا فواتور ديال مون بير. لا فواتور سيارة أبي. سي كلير؟ هنايا لا بوسيسيون سي لو كايي دو فريد، سي لو ستيلو دو مريم. سي كلير؟ هادي هي الحالة الأولى اللي كنستعملو فيها لا بريبوزيسيون دو. الحالة الثانية اللي كنستعملو فيها لا بريبوزيسيون هي لوريجين، الأصل. l'origine. Alors l'origine par exemple منين جيتي؟ جيت من فاس. C'est bon, je viens de Fès. Je viens de Fès. Je viens de Marrakech. Je viens de Fès. هنايا l'appartenance, l'origine plutôt. J'espère que c'est clair إخواني أخواتي. هادو لي دو زوتيليزاسيون ديال لا بريبوزيسيون دو كنستعملوهم في لا بوسيسيون وكذلك في لوريجين. الحالة الثالثة هي في الماتيير كي كومبوز ان اوبجي. ماتيير كي كومبوز ان اوبجي، واحد المادة كتشكل واحد الشيء. ماتيير كي كومبوز ان اوبجي. Par exemple, je dis الباب مثلا، الباب ديال الخشب. سي بون، لوبجي هو الباب، الماتيير اللي مكونه منه هو الخشب. سي كلير؟ الوغ هنايا كنستعمل دو، كنستعمل دو. باغ اكزومبل جو دي ان مورسو، قطعة من الخشب. الوغ اون دي ان مورسو دو بوا. Un bâton, par exemple un bâton de fer, قضيب من الحديد. C'est clair? Un bracelet d'or, bracelet من ذهب. C'est clair? Alors هنايا شي matière se compose d'un objet كنستعمل de. هذه هي troisième utilisation de la préposition de. La quatrième كنستعملوها في المحتوى، contenu. المحتوى par exemple قرعة شنو فيها في وسطها؟ الماء. alors ici une bouteille d'eau. c'est bon. un verre de thé، كأس من الشاي. هنا كنستعملو la préposition de. نعطيو أمثلة. c'est un verre par exemple، c'est un verre. هذا كأس de d'eau.
C'est bon. Une bouteille, c'est une bouteille. قارورة, c'est une bouteille. Par exemple, de jus. العصير. سي كلاغ. هنا فاش كيكون لو كونتوني المحتوى شي حاجه فيها في وسطها شي حاجه كنديرو دو. سي ان كارطابل دو كايي. سي كلاغ. سي ان بيرو دورديناتور. انسي دو سويت. سي كلاغ. الله هنايا كنستعملو دائما في الكونتوني كنستعمل دو. الحاله الخامسه اللي كنستعملو فيها نحاول نمسح لان ضروري خصني نمسح باش تكون الكتابات كبيره. الحاله الخامسه اللي كنستعملو فيها دو هي certains verbes. الحاله الخامسه هي certains verbes. Alors certains verbes, les verbes se suivent, les verbes qui se suivent de. Alors كاين دي فيرب في اللغه الفرنسيه اللي ضروري كيكونوا متبوعين بدو. سي كلا كيكونوا ضروري متبوعين بدو. باغ اكزومبل se souvenir, يتذكر. Alors ici je dis je me souviens de mon enfance. أتذكر طفولتي. Je me souviens de toi. أتذكرك. Je me souviens de ma maison. C'est clair. Alors toujours se souvenir كتجي موراها de. D'autres verbes, il y a plusieurs verbes qui ont décidé de. Décider de. يقرر. Je décide de partir. Je décide de t'aider. Je décide de sortir. Je décide de manger. أقرر. كتكون متبوعة دائما بالverbe préposition de. كاين كذلك choisir. نعطيكم certains exemples لأن كاين d'autres verbes ما يمكنليش نكتبهم كاملين. choisir. Je choisis de sortir. Je choisis de manger ce plat. Je choisis de quitter cette maison. Je choisis ainsi de suite. C'est bon. Un autre exemple, accepter de, par exemple. Accepter de. J'accepte يقبل. J'accepte d'être avec toi. J'accepte ton point de vue. أقبل وجهة نظرك. C'est bon. Alors les verbes, la plupart sont suivis de. Alors كنستعملوا la préposition de من بعد الأفعال اللي خصكم تحفظوهم. كاين d'autres verbes que vous allez le trouver في des ouvrages, في des livres, ainsi de suite. حاولوا أنكم تحفظوهم كاملين لأن ما يمكنليش نكتب جميع les verbes. Alors هادو هما الحالات الأكثر استعمالا ديال la préposition de. نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا جيدا. كنشكركم جزيل الشكر على المتابعة ديالكم الدرس إلى النهاية. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.